بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. سبحان الله. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. ما شاء الله. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ادخلوها بسم الله الرحمن الرحيم. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. ادخلوها بسلام ذلك يوم
وكم أهلكنا قبلهم وهم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. هل من محيص. بسم